السلامة الدراري، صافا بخير؟ مشي مزيان؟ كات ستيفنز، يوسف اسلام اللي غنى في موازين ديال الرباط بجلابة مغربية. سوا الدراري، دونك غنكمل الأجوبة على الكاستيون ديالكم. كنقاد لا كام. سي بون. اوكي سوا الدراري، دونك غنجاوب على الكاستيون ديالكم. اي الدراري بغيتكم اي واحد شاف الفيديو وحط جيم يحط اون ميم طون كومونتير، اوكي، باش يوتيوب يعرف ان الكونتوني اللي كندير راه مزيان، ودونك باش يقدموا للناس اخرين، وباش كومون دير لا شين تيتزاد قدام ولو نومبر دو فيو تو يتزاد قدام. سو شكرا الدراري على هاد البوش اب ولا هاد الدفعه ديال المساعده. سو غادي نجاوب على الكاستيون ديالكم. غنبدا بالكاستيون ديال منتصر مامي اللي قال لي يا بنايم merci beaucoup pour tous les efforts et j'ai une question hier importante pour nous donner un plan de 5 ans pas par pas et merci. Donc منتصر مامي سولني قال لي الا بغيتي تعطينا شي بلان ستيب باي ستيب ولا خطوه بخطوه ديال 5 سنين. سو الساط الا كنتي كتقرا في اون ايكول اللي غادي يقريوك لمده 5 سنين، دونك راه هما تيديروا لك داكشي، داك البلان تاعهم راه مزيان، اوكي. الا كنتي ما كتقراش في اون ايكول وكنتي باغي تدخل هاد الدومين بوحدك، دونك الساط غنعطيكم الدراري واحد الرود ماب اللي هي خارطه ديال الطريق. غادي نبارطاجي معكم اللين، واحد ديال لقيتو في انترنت و تري انتريسون. هانتوما غادي تشوفوه، شي با واش كتشوفوا ولا ما كتشوفوش مزيان، جو بونس با كتشوفوا مزيان، ولكن هانتوما دخلوا لي سيغ، دخلوا لي ما نحطوا لكم في الديسكريبسيون، ولكن تعطينا لي زيتاب كاملين اللي غيمر بهم سمحوا لي، اللي غيمر بهم سوا دونك ان ويب ديفلوبور يكون في الفرونت اند ولا في الباك اند ولا حتى في الديفوبس، اوكي. دونك هنا نعطيكم انا نمشي غنعاود لكم، غادي نهضر لكم وانتم من بعد تدخلوا وشوفوا، كل واحد يشوف يضرب نظره على هاد الخارطه ديال الطريق مهمه جدا الدراري. دونك هنا اش تيقول لك الناس اللي باغيين يدخلوا يتبعوا الفرونت اند اش خصهم يديروا. تيقول لك هنا داير هو دي بيرسونال ريكومونديشن، تعطي دي ريكومونداسيون بيرسونيل شخصيين، ولا بغيتي التيرناتيف اوبشن. دونك التيرناتيف ça veut dire بون اختيار الى باغ اكزومبل تيقول لك تعلم، نهضروا على الباك، تيقول لك هو تعلم الجافا سكريبت، وتيقول لك بون الا ما تعلمش جافا سكريبت تعلم جافا، داكور. دونك ما محتاجش تعلم كل شيء. هنا داير دي كومون دير دي بوين اللي هما موف، اللي الحوايج اللي خصك تعلمهم، ودير دي كومون دير دي بوين اللي هما غري زعما الحوايج اللي قدامو، والحوايج الخضرين حتى هما اللي زعما لي زالتيرناتيف. نعطيكم اكزومبل بحال الفرونت اند تيقول لك باش غتبدا بالانترنت خاصك تعرف كيفاش الانترنت يخدم، دي ان اس، اتش تي تي بي، دونك شي حوايج بحال هكا. ابخي تيقول لك دوز اتش تي ام ال تعلم فيه لي بازيكس، كنت لي بيزيكس زعما الاساسيات، من بعد سي اس اس، من بعد دوز جافا سكريبت، من بعد خصك تتعلم شويه الجيت وجيت اب، وتيقول لك عاوتاني تعلم الان بي ام ويرن بالنسبه للناس اللي تيخدموا في جافا سكريبت، اوكي. ودونك بزاف د الحوايج عاوتاني تهضر على لي فريم وورك بحال رياكت جي اس. الا ما تعلمتيش رياكت جي اس تيقول لك تعلم انجولار ولا فيو جي اس، ولا تعطي باغ اكزومبل ريدوكس. دونك فويي لا ميم شوز عاوتاني في الباك اند تعطيك حتى هو كومون دير خارطه الطريق تاعو
دونك تيقول لك فور اكزامبل تعلم باغ اكزومبل في لي نو اس كيو ال داتابيس، تيقول تعلم مونغو دي بي. الا ما تعلمتيش في مونغو دي بي تعلم ريثينك دي بي ولا دينامو دي بي. باغاي في الداتابيس ريليشنال لي نورمال تيقول لك تعلم البوست جري اس كيو ال. سينو شوف ماي اس كيو ال ولا مايكروسوفت كومون دير ام اس اس كيو ال ولا اوراكل. داكور. دونك مهم جدا، عجبتي حاجه زعما ايتاب باغ ايتاب ومنظمه مزيان. دونك تقدروا تطلبوا على الله حتى في الديفوبس تيهضر على كومون دير. هنا تيقول لك تعلم لينكس، الا ما تعلمتيش لينكس تعلم لينكس ولا ويندوز. داكور. دونك شي حاجه مزيانه. هنا تيهضر على جراي لوج، الاستيك سيرش، شي حاجه زوينه داير. دونك السيطان انا نحط لكم ليام ديسكريبسيون ودخلوا وشوفوا فريمون داكشي. الا تبعتوه، الا تبعتوا فريمون هاد الخارطه تاع الطريق، راه غطيروا، غتوصلوا فريمون ديال بصح. دونك ما محتاجش تشد كلشي، ولكن كل حاجه تقدر تشد منها حاجه وحده. داكوغ. هو داكشي غادي دونك ايتاب باغ ايتاب ومهمه جدا. دونك تشوفوها نتوما، نحطها لكم، راه كيبان لكم شويه كي دايره الخريطه. اوكي، نحطها لكم وشوفوها الدراري. غندوز للكواشن الثانيه. الكواشن الثانيه قال لي السلام خويا عبد الجليل، المهم راه ديما لي جيم كمل الصاد الله يحفظك. راك توب. عندي واحد الكواشن، واش ممكن شي دوي لينا شويه على الفريلانس ديف ويب الا كانوا عندك دي زانفورماسيون؟ وشكرا. الصاد انا ما درتش الفريلانس لحد الان، ولكن الهدف تاعي ان شاء الله من القدام هو الفريلانس. فريلانس يو ار فري، وحنا عرفتي اول حاجه في الحياه تكون فري. توصل لواحد النيفو اللي تولي تخدم مع ناس في العالم كامل وتولي تخدم فين ما بغيتي. يا سلام. لا ما يكون عندك دي ميسيون اللي تمشي ليهم تكون فري فريمون، تكون شيبا تكون في مراكش بون الغد اللي غتفيق غتحل البيسي تاعك غتخدم، ولا شيبا تكون مسافر، تكون في ابو ظبي، تكون في شيبا في لندن، تكون في ميريكان وخدام مع الناس شيبا في جيرمانيا ولا شي بلان بحال هكا في الالمان. دونك شنو تحتاج غير البيسي تاعك تحلو ولا كونيسونس ولا سافوار ديالك وتعطيه للناس هما تيخلصوك عليه. دونك هذا هو النيفو الاخراني قبل ما تولي كومون دير مابقاش تخدم ولكن الناس فريمون اللي واصلين. دونك هذا هو النيفو ديالهم. كتلقاه تيسميوهم دي ديفلوبور نوماد، زعما تيكون تيسافر في العالم او ميم طون خدام فريلانس. ابخي ماشي كل واحد هذا هي الحياه اللي باغي. كاين الناس اللي تيبغيو يعيشوا في الدار تاعهم مع عائلاتهم ووالديهم، يقدر يخدم فريلانس ويمشي يدير دي ميسيون عند الكليون في لونتربريز، ولكن هو فريلانس. داكور. دونك عاوتاني داكشي شاكان لو ستيل دو في اللي تيحس فيه هو بالسعاده تاعو. دونك الفريلانس خصك اول حاجه الصاد طلع النيفو باش توصل النيفو تاعك واحد كوميم واحد مستوى معين تاع واحد 4 سنين ولا 5 سنين باش كثر ديال الاكسبيريونس، وتكون عندك نيتوركين. زعما تكون نيتوركين تكون عندك علاقات مع الناس، مع خص تكون اون ميم طون كوميرسيال. تكون فريلانس خص تكون هذول. علاش اصلا حنا خدامين كديفلوبور؟ حيت لونتربريز كتجاري لينا شنو؟ الكونطابيليتي، لي زامبو، تقلبنا على لي ميسيون، الخدمه، كلشي. دونك فريلانس كتكون بحال طالب معاش، وبحال ماشي طالب معاش زعما بحال دوك الناس اللي تكونوا واقفين في شنو نسميهم، عرفتوا دوك الناس اللي تكونوا واقفين في الموقف، كتلقاه جالس مع شرانو بطارود الصباغه ولا بلومبي ولا شي حاجه بحال هكا. دونك بحال هكا كتكون فريلانس، تكون خاصك انت تدبر على خدمه، كتمشي كتدبر على خدمه، كتدبر على الميسيون
ومن بعد كتنيغوسيي سميتو خاصك تنيغوسيي دونك تخدم كوم كوميرسيال حيت خاصك تدبر على الميسيون تقلب على الميسيون داكوغ و دوزيام شوز تخدم كوم كونطابل حيت خاصك دير الكونطابيليتي ديال الميكرو اونتربريز ولا اوتو كومون دير تكون اوتو ممكن تكون داير انتربريز ديالك دونك خاصك دير لها الكونطابيليتي تجري لي زامبو ما الى ذلك وخاص ثالث حاجه اللي نسيتها وخاصك تكون مجهد تكنيكمون ثالث حاجه كنت غنقول لكم واحد الحاجه نسيتها الدراري مشات دونك الساط دونك هذا هو البلان خاصك في الفريلانس هادشي اللي كاين خاص تكون واعر تكنيكمون وي الحاجه اللي كنت باغي نقول لكم هي هذه هنا في فرنسا كاين واحد القضيه كيسميوها كاين ناس اللي سالاريي تخدموا دي زونتربريز وكاين ناس اللي دايرين فريلانس وكاين واحد الطبقه ثالثه اللي يسموها البورتاج سالاريال اللي حسب ما سمعت من الدراري دونك دي كوليغ وعشران ديالي تيقول لك انها كتكون بينات الجوج دونك بحال انت اون ميم طون راك خدام فريلانس ولكن لونتربريز كتجيري ليك تو سكي كونطابيليتي وداك الشيء داكور فريمون ما تعمقتش مزيان ولكن جو بونس با كاينه في المغرب دونك هاد السيستيم كاين في فرنسا اسمه البورتاج سالاريال دونك كتبقى فريلانس مي لونتربريز كتكلف ليك جو بونس ميم لي ميسيون تيقلبوا لك على لي ميسيون وتيجيروا لك شي حاجه فريمون جو سي با سي كوا لا ديفيرونس بيناتها وبين ان ديفلوبور ان سالاري نورمال دونك كاين فري سيغمون دي ديفيرونس ولكن ما عارفش عليهم قلبت عليهم سمح لي الصوت دونك هادشي اللي كاين سميتها البورتاج سالاريال ولكن جو بونس با كاينه في المغرب دونك هادشي اللي كاين الصاد والفريلانس شنو هو الفريلانس الا كنتي واحد الوقيته وصلتي واحد نيفو تكنيك اللي مزيان واحد ليكسبيريونس مزيانه غتدخل على الفريلانس ولكن خص تكون اون ميم طون بزاف الناس ما تيبغيوش يديروه حيت تيقول لك واي الكوتي سيكوريتي مزيان تبقى لي الصالير تاعي وتلقاو في الاخر سيرتو هنا في فرنسا كنلقاو في نهايه المطاف ما كاينش شي فرق كبير بين الفريلانس في فرنسا والناس اللي خدامين كتلقى واحد الفرق دونك هادشي اللي تيلقاو حسب كل واحد كاين اللي وحسب النفسانيه تاع كل واحد انا كنت نعرف واحد الساط كان خدام معايا عنده 30 عام ولا 35 عام وكان فريلانس دونك كان خدام في لو ميم بروجي كومون دير كان خدام معنا في ميم بروجي كان سالاري واحد اللحظه قال لونتربريز انا غندير فريلانس وغادي نمشي دونك لونتربريز شنو دارت قالت لي لا حنا محتاجين في البروجي دونك خدماتو فريلانس عندها ذاك البروجي حيت كانوا محتاجينه دونك بحال خدام معنا ولكن الصالير تاعو ضرب في شي با في جوج ولا شي ان تروك كوم سا دونك هادشي اللي كاين الدراري وهادشي اللي عارف دونك الا كنت عارف شي حاجه اخرى نعاود فهمتي نعطيها لكم في فيديوهات جايه حيت انا ان شاء الله باغي ندخل هاد ليطاب ولكن باقي فريمون هاد الساعه باقي ما حش براسي مستعد ليها لا نفسانيا لا في بزاف د الحوايج وهنا ملي كتكون خدام في فرنسا كاين بزاف د الحوايج كتعطيهم لك الدوله تكون سالاري دونك ما كتشجعكش بزاف باش تمشي تولي اونتربرونور واخا هي بون اونتربرونور كاين لو كوتي ديال لا ليبرتي اي تو سا ولكن اون ميم طون خصك تكون تري ريسبونسابل باش تجيري راسك براسك علاش حنا تنديرو دي ماناجر حيت الناس ما تيقدروش يجيرو راسهم براسهم وباش تجيري راسك براسك خصك واحد المستوى توصل ليه حيت ملي كتولي تجيري راسك براسك تقدر تجيري الناس الاخرين دونك القضيه تولي ماناجر سوا غنفوتو هذا الموضوع دونك troisième question اسماعيل فالوح جو بونس قال لي ميرسي بوكو نسولك اخي واش الالغوريثم كلينت سايد بروغرامين دونك بغيت تهضر نتا على الساط بغيت تهضر على الالغوريثم كوتي كليون ولا كوتي
كلاينت سايد كوتي فرونت سي سا. دونك الفرونت السات شنو كاين فيه؟ كاين اول حاجه عندهم اتش تي ام ال و سي اس اس. اتش تي ام ال و سي اس اس الهدف تاعهم ماشي الالغوريثم، الهدف تاعهم هو ستراكشر ديال الويب بيج تاعك و ستايل ديال الويب بيج، ديزاين وما الى ذلك. الا كان شي الغوريثم في في الكلاينت سايد دونك غيكون سوا في جي اس جافا سكريبت ولا سوا في جي اس. دونك جو دير نقول جي اس نقول جافا سكريبت سي فريم ورك انجولار وما الى ذلك ورياكت وفيو وما الى ذلك، ولا غيكون في لاجاكس. سينون لي زالغوريثم سيرتو كتلقاهم في كوتي ويب سيرفيس، دونك كوتي في كوتي تاع الباك. اوكي يا الدراري، دونك الدراري اللي كملوا هاد لا فيديو يحطوا لي تا هما كومونتير ويحطوا لي دي جيم، وشكرا للتشجيع تاعكم، وان شاء الله راني ديما معاكم ما حدكم كتشجعوني الدراري. تهلاو، بيس.